الإخوة الزملاء إن شاء الله سوف يشهدوا هذا العام أيضا احتفالية كبرى ليوم المتوسط. يوم المتوسطي هو يوم 28 نوفمبر، ودعونا إلى اجتماع كبير سوف يكون منه يوما مؤتمرا اقتصاديا، وسوف يدعى فيه قادة من القيادات العالمية الكبيرة السياسية والاقتصادية والفنية والعلمية والتجارية، وسوف يرتب هذا في هيئة المكتب في اللقاء القادم، وسوف ندعو جميعا إلى وضع الرؤية الجديدة من خلال هذا المؤتمر وتصفيق بعض المشروعات وبعض الآراء وبعض المقترحات المطلوبة.